مين يا حزركم؟ امي مروبتها وبدها تعمل رز بحليب، مستغلة الفرصة انا ماني هون، هي مو مريضة سكر، بستغلها الفرصة انا مو هون، بدها تعمل رز بحليب. وبحليب مين؟ بحليب ابني. شو الله يا شو انقهرت، شو تضايقت. لك ارحب شوكي شاشوكي. اسم الله عقد ما بياكل غير والله العظيم يا ليمون. دقيقة بس اجيب المي. فين الحبة؟ ما في حبة. خلص فاطمة خديها ولا ما عم تحضر حبات؟ قولوا البيجامة عريضة مو؟ بس المفروض ما اطلع بالبيجامة. اعطيت بس بدي اعزل. كرتون اعطيته. بقى المي جاي بدي استغل. دواي ناقص، مين عم يشرب منه؟ ما حدا عم يطلع برا فوق البرا. لا ناقص، انا مش عم بكذب، ها ناقص. كم ناقص؟ العلبة ما صار لي 3 ايام فتحتها. ايه بس كم ناقص؟ ناقصة وحدة. ايه بس هي. هي انت مو؟ اقسم بالله العظيم انا ما بحب التم اشرب. غوالي قبل ما اكون حامل المفروض كل يوم كل يومين اشرب وحده، هلا وقت صرت حامل المفروض كل يوم وحده. هيك المفروض.